السلام متتبعين قناة عبد الحق برافو. كما كتشاهدوا معنا هاد الماكينة هذه، المشكل اللي فيها اللي هو هذا، كتسمع هاد الصداع اللي فيها لداخل. هذا كيكون مشكل ديال ال poulie. ال poulie هو اللي كيخليه يوقع فيه هذا المشكل هذا. كتكون كيبقى فيها الماء بزاف، كيبات فيها اولا كيبقى فيها الماء. ملي كتعصر كيكون ال tuyau ديالها اللي هو هذا اللي كيلوح ديال ال vidange كيكون طالع، يعني كيكون عالي. هذاك الماء اللي كيبقى فيها لداخل راه هو اللي كيدير ليه هذا المشكل هذا. كيوصل الماء الرولمات كيصديو وكيوقع فيها هذا المشكل. يعني باش تفاداوها، دائما الماكينة ديالكم حاولوا تخووها من الماء وتخوها مزيان. كدير صداع بزاف، حنا غنوقفوها. المشكل اللي قلت لكم هو ديال هاد الماء هذا اللي كيبقى فيها لداخل، اما كيبات فيها، كتخليوه تيبات فيها الماء، اولا كيبقى الماء، كيكون tuyau ديال ال vidange اللي كيلوح تيكون طالع بزاف، هي كتلوح الماء ولكن ك dégager داك الماء وكيبقى فيها الماء شوية لداخل. هذا هو المشكل، وكيهبط مع ديك la réduite، كيدخل للرولمات، الرولمات كيصديو وكيديروا هذا المشكل. كتولي مضطر انك تبدل ال poulie complet، لحقاش الرولمات ديالو باش تبدلهم، les pièces ديال هاد البوليات هادو راه ما كاينش. كاين كيتباع poulie complet، يعني لا خسرات لك كضطر انك تبدل ال poulie، وال poulie ديالها راه غالي. لهذا دائما كنصح المتتبعين انهم يردوا البال، سمعوا هذا الصوت خصهم يحبسوا باش ما يزيدوش يديروا مشكل اخر اللي اكثر من هذا، يعني تولي مضطر انك تبدل ال poulie وتبدل معها شي حاجة اخرى، يعني تقدر تطردق لك الماكينه، تقدر تحرق الموتور. كيلصق داك ال poulie، كيبقى الموتور يدور في بلاصتو، كيسخن، تيتحرق. يعني باش تفاداو هذا المشكل هذا، الا بغيتو تفاداوه، هو انكم ديما حاولوا تخووها من الماء وما يباتش فيها الماء، ما يباتش فيها نهائيا. وداكشي على حساب الانسان ي nettoyer ويرد البال و يعني vérifier، ما يخليش المشكل، ما يخليش الماء. راه كما شاهدتوا معنا هاد الماكينة راه باقا جديده، راه ما عندهاش العام، وها يوقع فيها هاد المشكل هذا. يعني حاولوا تردوا البال. شاهدتوا معنا متتبعين قناة عبد الحق طرافو. بالنسبة للماكينه ديالنا راه مطيحه فيها حتى شي حاجة اللي غدير هذا الصوت ولا هذا. كيبقى المشكل هو ديال ال poulie، هو اللي كيدير هذا الصوت هذا. حنا حيدنا لها الفراكه، هيا يلاه حيدتها دابا. الماء راه كيبقى فيها هنايا لداخل، الماء كيدخل لينا بين هاد ال poulie هذا، ها هو هاد الجنب هذا كيدخل في هاد la réduite، كيهبط الرولمات. الحلان ديال هاد ال poulie كيتحل بهاد الطريقة هادي، كنحيدو له كاع البولونات ديالو اللي هنايا باش نصونجيوه، وكنحلوه من الداخل ديالو عاوتاني. كنحلو واحد البولونات تيكونوا لداخل في جهة الفراكه. تابعوا معنا ان شاء الله حتى النهاية كيفاش كيتبدل ال poulie. راه في التركاب ان شاء الله نكمل لكم الطريقة ديال تغيير ال poulie على هذا الشكل هذا. كنتكيوي الماكينة، كنتكيوها فحال هكا. السلام متتبعين قناة عبد الحق طرافو. كما كتشاهدوا معنا هذا هو ال poulie جديد مع ال poulie القديم اللي غنركبوا ان شاء الله لهاد الماكينة هذه. ها هي راه حالينها كما كتشاهدوا معنا. هاد البوليات مني كيدخل لهم الماء، راه شرحت لكم الطريقة كيفاش وعلاش. شاهدتوا معنا متتبعين قناة عبد الحق طرافو، هذا هو ال poulie اللي ركبنا الجديد، هذا راه القديم، ها هو هذا هو اللي حيدنا. ان شاء الله دابا غنردوا لها غير ال frein ديال البومبا، وتابعونا ان شاء الله الرحمن الرحيم حتى النهاية. ها الموتور ركبناه، ها هو كلشي ركب. بقى لينا دابا غير نركبوا البلاستيكه ونديماريوها ان شاء الله. تابعونا حتى النهاية ان شاء الله. كما شاهدتوا معنا متتبعين قناة عبد الحق طرافو، ها المشكل ديالنا تحيد، ما بقاش، بدلنا ال poulie، درنا واحد جديد، الصداع مشى منها ما بقاش. هي دابا كدور عادي جدا. دابا الماكينة ديالنا راه مزيانه، ما فيها حتى شي مشكل. وكما قلت لكم يعني دائما نحاولوا الماء تبقاو تحيدوه كامل باش ما يخسرش لكم ال poulie، ما يدخلش داك الماء الرولمات ويصديو. هذا مكان. كما شاهدتوا معنا متتبعين قناة عبد الحق طرافو، الماكينة ديالنا ها هي مزيانه، هي دابا درناها في التعصار، راه ما فيها لا صوت لا والو، تحيد من هذاك الصوت ديال الصداع اللي كان فيها.